هاني جيت اخايتي، هاني جيت اميمتي، يا وجيت لحبابي وجيت الناسي والخيمتي. حواجب تشرفوا راكي مودرة، توحشناك العاقية. ها وين راكي؟ ها حواجة بت لها وباني، يا كيما قلت لها رفعي يدك، ها حواجة وقولي راني هنا. كيما قالت لي واحدة حوجي قريب رفعنا النداء. لا لا خيتي اني جيت عند ربي، لا كنت دايا راحة نكذب عليك وخيتي العمر بحقها. اخاتي وقلت نتهلا في رويحتي ونعطي الراحة لعمري، الله الله، ونستف اموري ونستف كيما قالت لها افكاري. ولا كي قالوا غير خدمة وتهمبير تهمبير تهمبير، ها العمر خاتي بحقها. والنفس كيما قال لك يحاسبني عليها الله. شتي خايتي قولي والله لا توحشتوني ساره، ها عندك عند ربي لا انا ثاني توحشتكم بنيتي ونبغيكم كيما خياتي، كيما قال لك اللي ما زادوش معايا من الكرش وحده. تجمعنا ان شاء الله كما قال لك في القناة خيتي فيها الخير والخمير وخبز القمح والشعير، فيها الميمات وفيها الخيات وفيها الخالات وفيها اللي راهم مضرارات وفيها اللي راهم فرحانات. ها ولا كي قال ها والله العظيم الدنيا هذه هي غابت تما، مرة شرق مرة غرب، مرة رانا معاها مرة رانا موراها، مرة رانا قدامها، مرة هي تسوقنا مرة احنا نسوقوها وهي رايحة. الواحد شوف يتاقي على الصحة، تقي على الصحة بركة بالتما. هذا ما كان قالت جد الله يرحمها غابت لها او بالكي على ديك الصحة إلا راحت عند ربي لا شتيها منين طارت. ها الفايدة والمفيد بركتي على الجمول جمال خالية اخليونا على العام نقز فيك وعلى العام نوصي فيك وعلى العام الجام خيتي. ولا كي قالها بالتما وارواحينا للسما وندير الركيبة للركيبه، تجيبي فين يجيلك تاع القهوة خيتي قول لهم حوايج وسعوني، خلوني انا وزينة القلب، خلوني انا وزينة الهضرة. شتي حوحوش كنروح واش تيدير شعار القناة ولا كي قال. هذه هي بالتما بتشلفوا العالم يا خيتي سانك سانك ندور انا وحباباتي غير وحدنا ان شاء الله. هذه هي الدنيا دايرة هكا. شوفي ما تزعفي ما تتنواي ما والو، تدي غير حقك من الدنيا وخلاص. ها تولي تقولي بلي بحال الله سبحانه وتعالى بالتما. لا والو والو والو، كل واحد يدي حقه، سمعتي؟ كل واحد يدي رزقه. هاو رزقك مكتوب في لوح محفوظة بالتما، تديه لو كان كيما قال لك يبقى لك نهار خيتي يدي ربي امانته تدي رزقك، تدي على الشعر ان شاء الله. هذه شوفي ديري غير الخير في حياتك، ديري الخير وزيني قلبك، زيني قلبك وزيني نيتك وخليها تمشي على الله وشدي في الله. هاني نقول ونعاود، هاني نقول ونعاود، واه راكي مضراره، واه راهم حاقرينك، واه بالتما كيما قال لك قلبك راه مزير وراه باغي يطرطق، واه هاني عارفه الصحة راحت لك، هاني عارفه كيما قال لك ما كاينش تنجمي، هاني عارفه صاي الزبود راهي كي زبدة منه زبدة منها الخالية، الصنتي اللي تصنت لي ميمتي. وكيلا كي مغبون وكي محقور كاين الله. رفعي يديك وشكي وما تخافيش، كبري الشكوى راكي عند الله، شادها كيما قالت لها وسادها. هو السند الذي لا يميل. فرشي صلايتك وزيني نيتك وقولوا يا ربي راني تاكله عليك. وشوفي شوفي الدنيا كي تزهالك والايام كي تتنور لك وقلبك يرتاح وعقلك يزهى. ها واش من فايده واش من حلاوة الدنيا هذه وحنا ما نعرفوش الصلاة وما نعرفوش الصلايه، ها بالتما ما نعرفوش القبلة كاع منين جاية، كاينه ولا ما كاش حبابي. ها الانسان منين ذاك يقعد مع روحو، منين ذاك يفتش روحو، منين ذاك الواحد دابا تما ها وحنا داينا غير قمره وخريف قمره وخريف. ها اليوم غدوه، ها اللي ما تصليش روحي نقول لك، ها غدوه نصلي، فاتني العصر خلي نصلي غير المغرب، ها فات المغرب خلي للعيش، خلي غدوه ان شاء الله ونغرمهم. لا لا بالتما. ها وكي راكي باغية الحياة تسكم، كي راكي باغية تكوني زاهيه، كي راكي باغية ربي يعطيلك، كي راكي باغية السعادة تشوفيها في حياتك. وك السعادة غير في الصلاة، كذب عليك الكاذب، الصلاة والقران فيهم السعادة. شوفي تبعي انسان يقرا القران كل يوم، وتبعي خيتي كما قال لك وحده تصلي الصلاة في وقتها، ورجعي لي بالخبر. لا مشتيش دائما مهنية وبالها tranquille، والدنيا كما قالت لها ماشي عاطيت لها، الدنيا مساعفتها، الدنيا كما قالت لها مطاوعتها، هي مطوعة الدنيا. علاه بالصبر وقراءة القرآن والصلاة. ها احنا نوضعوا للتهمبير، نسبقوا في التهمبير، نسينا رواحنا، نسينا عمارنا. ها بالتما هاي غالطة بالتشلف ماهيش غالطة، وبا تروحي تصلي صلاتك تقولي عييت، ها وباينة مي تصبحي على الشقة وتصبحي على التهمبير، وكل اللي درتيها اليوم تصبحي عليها غدوة. هذه هي الدنيا ما تكملش، واش قاد الدنيا ما يكملش، سمعتي؟ الانسان يكمل، ها والشقة ما يكملش. ها والله اليوم كما قال لك الله يرحمك غدوه يجيب خيتي خليفتك، ويقول حوجي هذا وين تزوجت، حوجي هذا وين فرحت، حوجي هذا وين استقمت لي الدنيا. ها بتلها ها قولي لي، قولي لي برك، بغيت نسقسيك قولي لي عاجبك حالك كيما هاك؟ والله ويجي واحد النهار تتفكري هدرتي يا الخالية. انا نقول لك صلاتك وكتابك والله، وشوفي وعومي بحرك، والدنيا هذه اللي كاتبها لك الله تجيك. والله وراكي راكده في بلاصتك الى جاتك. مشي نيشان، مشي طريق ربي ما يبغيش هاك وهاك. ذنب جي، ذنب تاع ذيبو وذنب تاع ثعلب. لا سمحتي، هذه هي خايتي. انا والله بسايلك توحشتكم، بغيت نرقب عليكم، ها بنا طولت عليكم. الساعة كان الواحد يستحفظ على صحته، ولا قويت انا التنبيه قويت، ولا عيطه صوالح راه في راسي، وعيطه صوالح كيما قالت لها راه في قلبي، وعيطه وتوحشت خياتي وتوحشت الخواتات وتوحشت المهمات. دعاوي الخير حوجه، ودعوا لي الخير، دعوا لي بالخير الا بغيتوا ربي، ادعوا لي بالخير. انا ذا ما راني طالبه منكم ما حوجه، فدوا يديكم مهماتي، اللي حاجة مكة واللي جايبه العمرة واللي افدوا اليدين، واللي نيه مسكينه، واللي فيها الخير، واللي دعوتها مقبولة. يا بنتي كي تولي على صلايتك تفكريني، قولي ذيك الطفلة الله يرزقها ربي ويعطيها ان شاء الله بالذريه الصالحة، الله يعطي لها ربي ان شاء الله راه كاين في قلبها، الله يشد لها ان شاء الله في كما قال لك في والديها ان شاء الله، كما قلت لك، ويحفظ خالتي هذاك السند تاعي الذي كما قال لك راني متكيه عليه الحمد لله، الزوج تاعي الكريم، انا من ظلمي بركاتي نحييه، هذه ربي يحفظه ان شاء الله ويطول في عمره. وهذا مكان والقلوب الا كانوا زينين وتلاقاو السفينة تكون كما قال لك الله يبارك عليها. هذه هي ونطيقوا عليها اليد في اليد، ونطيقوا عليها ان شاء الله. سمعتي؟ وغير بشوية بشوية، وما تزعفيش وما تكبرش الصوالح وما تديريش من حبه قبه. الدنيا هذه يا بنت ما شوفي، اللي يبغي يفهم فيها يموت بالغبينه. سمعتي؟ اللي يبغي يفهم فيها ويبغي يحلل الصوالح ويبغي الى اخر يموت بالغبينه. خالتي قالوا ناس بكري. سمعتي؟ كولي قلبك في جدك تكسره وسكتي. سمعتي؟ بازيغي على روحك وحطي على روحك وخلاص، ما يهمك في الدنيا، ما يهمك لا اللي في راه يهدر. هذه الدنيا نخايك فانيه، كاش ما بقى، كاش ما بقى، ما بقاش. الدنيا صايرة راحت adieu adieu. شاري الحاجة اللي راهي تفرح فيها حيه ما راهي تفرح فيها. راهم عايشين خايتي بالتما غير يعفسوا وصاي ويدحسوا. هذه هي. وقليش اللي رشد في ربي، قليش اللي رشد في الكتاب، قليش اللي رشد في الخير. كاين اللي يصيب يدير الخير ويهضر، درت هنا ودرت هنا، درت في فلان الخير ودرت فيه ودرت ها درت في وجه الله. لا، وك ربي هو اللي وصاك على الخير. ملي درت الخير ها وردمو واسكت وخلي خيرك يهضر عليك عند الله. مش لازم الا سمعت العباد، ماشي شرط الا قلت للناس كاع بلي انا ندير في الخير. لا لا خايتي، انا ندير الخير كما قلت سكيمي وخلي ربي يجازيني. انا العبد على راني باغي يجازيني ويصفق لي، ما تصفقوليش خايتي. انا مانيش باغي العباد يصفقولي، ولا ما كان لها تصفقولي. انا يا شوف كما قلت لها يبغيني ربي بزاف عليا، الدنيا وما فيها، ويرضى عليا الله. هذه هي حياتي، وهذه هي خايتي كما قلت لها كيسموها النتائج اللي نديهم. الفايدة خايتي تجيب واحدة بسكوتشه زينة وخفيفة. شوفي ديري ثلاث حبات تاع البيض يكونوا بدرجة حرارة الغرفة، ها حرسي هابن. عندك كاس تاع السكر، عندك كاس تاع الزيت، وعندك الكاس تاع الحليب يكون دافي هاك. وروحي ديها خالتي ذاك الحية اللي خلطت العديان تخلطها خالتي سوا سوا. انا عارفه كاع الدعوة راهي مخلطه عليك، والله لا راني حاسه بك. كي تخلطيها سوا سوا يتمحى ذاك السكر ويتمحى كاع. ان شاء الله كي اليوم يشوف يروحوا همومك ويتمحاو ذنوبك. ان شاء الله كي اليوم ربي يعلي لك المقام. والله العظيم الا فرج عليك الله. سمعتي؟ والله الا فرج عليك الله. صدقيني صدقيني، كي تسمعي فيا راكي مغبونه وراكي مغمومه وراكي مهمومه، غير فرج عليك الله. صحيتي تاع هذاك السكر وكاع هكا واحد 3 دقائق 4. ها بني روحي جيبي خاتي مغرف صغيرة تاع الفانيلا، وجيبي زوج كيسان تاع الفرينة غربليهم كيما تغربلي عديانك بحياتك وما تقسينيش عليه. ها بنا زوج كيسان تاع الفرينة وزوج باكيات تاع خميره الحلويات ذيك. ها بنا بالفرشيطه دوريها بالفرشيطه تولي تحركي ذاك الروبو وحواجه. استحفظي على صوالحك يستحفظوا عليك. ها بنا ورجعي رحيها، كي ترحيها بالتمر وتشوفيها كيما هكا. جيبي حبه تاع ليم كرفجيها فيها وقسمي ديك الحبة على زوج نص وعصري فيها. لا ما عندكش الليمه بالتمر ديري مغرفه تاع خل وسكتيني تسكتني خايتي. حليها بمكان وبالمقدور وش كاين في الجيب. هذه هي الدنيا دايرة هاك. هذه ماهيش علوم، ماهيش فيزياء، مش علوم دقيقة رانا نقرا فيها، مش علم الفلك. ها غير بسكوت رانا نصنعوا فيها بالتمر. روني وعطي فرحي ذوك الوليدات. انا قلت لخالتي وديها خالتي طيبيها على نار تكون هادية، عسيها وقفي عليها وحمريها بالجوانب من ومن. الا بغيتها تجيك عالية ديريها في moule صغير، بغيتيها تجي كيما هنايا هكا متوسطه ديريها في moule خالتي يكون شوية كبير، 30 على 40، هذيك 29 على 25. المهم هذو les moules كل وحده وكيفه. هذه هي الدنيا. والله العظيم لا لكم وحشة، والله لا كاين فيكم وحده الخيات يبحثوا لي بساكه يقولوا لي بتشلف وراكي، والله توحشناك، ما راكي تباني، ما راكي من لا راني غينا في ذي الدنيا. لا لا الحمد لله يا رب العالمين، لا راني غينا في ذي الدنيا نتكركب معاها وصاي. ها او كي ندير واه. ابقى مكوكين نديرو ونسعفو كبروا قلوبنا. هذه نطيحوا ونوضوا معاها باللي كان، واللي كاتبه تجينا واللي كاتبه تلحقنا ونقنعوا. كاش اللي يقنعوا؟ اقنعي يا كيتك اقنعي. جيبي خاتي كسرونه بلافجه محوجه، ما تجيبش دوك الخسارين الزينين تولي تخسريهم. ها بنا ديري فيها كاس تاع حليب، سعة الكاس عندك 250 مليلتر، سمعتيني؟ عندك حبه تاع بيض ها بنيه، وعندك زوج مغارف كبار تاع السكر، ومغرفه كبيرة مقبه مليح تاع المايزينا. ساعدي بقيتي حركي بارد في بارد، وديري لها شوية تاع l'arôme تاع البندق، l'arôme تاع الفريزه، l'arôme تاع القارص، اللي بغات خيتي، اللي راه باغيها خاطرها، اللي راهي في قلبك، اللي راه مشهيها قلبك، سمعتي؟ روني يا خالتي وديرها فوق الفورنو، فوق الفورنو كي تشوفي الحية ثقلت كيما هاك بدات تشد في روحها، ديري لها مغرفه تاع الفانيلا ها بنيه، فرغيها وديريها الفريج خليها تبرد، وسكوتشك راهي طيب وانا راني نهدر وبتشرب كيما راهي تشرح وتعبر. ها ودي السكتي والسكتي السكتي، انا سينما وعالم والله. بسكوتشك طابت، ديريها خالتي تستهوى شوية تبرد، ديريها لك شي حاجة هكا ما تحطيهاش هكا على الاخر تولي تعرق لك. ها بني وانا نقول لخالتي نصيحة من عندي، شي ديك الكريمة كي تشوفيها بردت وكاع جيبي ال bras mixeur تاعك وضربيها، ديك الكريمة ترجع هكا طرية، ويروحوا من هذوك الحبيبات ويروحوا من هذوك التكتلات، ها كي عارفه هذه كيما الدنيا. الدنيا شوفي كنتي صنديده هاكي هاي معاك، كنتي كيما قالت لها وحده باركه في الخط، ها راهي ضدك. بغيتي زيكزاكي بالشيكولا كيما انا زيكزاكي خالتي بالكراميل هذا تاع القرعة هذا، روحي وروحي يا مدام الصنعي كيما قالت لها الشكل اللي بغاة قلبك. بغيتي ديري لها الشيكولا، بغيتي ديري لها confiture، بغيتي بغيت نوري لك الطريق برك، انا نوري لك غير ذاك الضوء منين يشعل، ولا بغيتي تطفيه على عميرتك خايتي، انني متبريه منك بنيتي والله العظيم. انا نشارك التجارب تاعي في الحياة. كاين الناس كيما قال لك الله حاسبتني مانيش عارفه انا كاع كيفاه بالحرا. شوفي الهضرة تاع الناس بكري زينة، ورزانتهم زينة، وعقلهم زين، وهضرتهم شتو نقول لك دواء وعيش. انا هضرت جدتي الله يرحمها دواء وعيش، سمعتي؟ تلقى الكلمة في بلاصتها ونيشان ماراش غالطه، دواء وعيش. الكبار تاع حسب شتهم هما البركة تاع الدار وصايي. والله العظيم لا راحت البنه غابت معاهم وراه كلش معاهم. اش تبقى لنا، اش تبقى لنا؟ ما بقى لك في الدنيا هذه ما تلايم، قسما بالله ما بقى لك في الدنيا هذه ما تلايم، كل واحد راه فيها هايم. انا نقول لقايتي بالصحة والراحة ومطرح ما يسري يمري. وديري شوفي، ديري هدرتك، ديري هدرتي، ديريها هنا بين عينيك، بين عينيك، وتفكريني دائما، تفكريني. كاين اللي فيكم تعرفني وكاين اللي ما تعرفنيش، بصح تفكروني. انا نقول لكم نخيكم تفكروني، دعوه الخير برك. ركزي على روحك، تي محور الكون، انا وبعد الطوفان، سمعتي؟ اللي باين ينحرق خليه ينحرق، الله يسهل. ركزي على وليداتك، ركزي على زوجك الا كان ود حلال وكان يحوس عليك ويبغيك وكان مبربرك. ود الحلال اللي كما قال لها يقلعها منه ويزيدها فيك. ود الحلال اللي يمرض معاك، اللي يبكي معاك، اللي يفرح معاك، اللي يزعف معاك، اللي يتقلق عليك، واللي يحوس عليك. ويقول مرتي ما راهي تلبس، ما راهي تاكل، ما راهي تشرب. ولا ما كليتيش مليح في العشاء يقولك ما تعشيتيش مليح علاه. ولا ضراتك شي حاجة يقولك شرا ضارك. هذه بزاف. ولا كي قالك تحمدي ربي وتشكريه على النعمة، هذه فان النعمة زينة. سمحتي خيتي؟ واللي كاتبه لك الله تجيك ان شاء الله. هذه هي شتي مسكوته كي جات زينة، هضرب اللي جات عالم وخفيفة ريشه، تولي تقولي بلي هاك ولا ثقيلة ولا مدكشه ولا والو، خفيفة ريشه. انا نقول لك ديها خيتي وعينك مغمضين. هذه هي، جربيها سهلة مهله، حبه تاع بيض، البيض راه غالية خلا ضربك والله راه غالية بنيتي. يا حولينا حليل القلاليل، يا حليل الزواوله. هذه هي بالتم.